ليوبارد الألمانية أخطر دبابات الناتو التي تضرب الجيش الروسي في أوكرانيا. يظهر جلياً لكل من يراقب الحرب الروسية الأوكرانية أن روسيا دخلت في حرب استنزاف من غير المعروف كم ستطول مدتها أو متى ستنتهي. فجيش أوكرانيا اليوم يخوض حرباً بالوكالة عن الولايات المتحدة وكافة دول حلف الناتو في مواجهة الجيش الروسي عدوهم التقليدي. من خلال الدعم العسكري الذي يتلقاه زيلينسكي، وصلت الحرب في أوكرانيا إلى مرحلة لا غالب ولا مغلوب، وكل تصعيد لقوات بوتين يقابله في الطرف الآخر دعم بأسلحة ومعدات عسكرية تبقي كفتي الصراع في حالة توازن مع خسائر متتالية يتلقاها الطرف المهاجم. فخر الصناعة الألمانية الدبابة ليوبارد الجيل الأول، واحدة من أشهر الدبابات وأكثرها كفاءة حول العالم، تصل إلى أوكرانيا لردع القوات الروسية. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو المواصفات العامة والقدرات القتالية للدبابة الألمانية وأهميتها في الحرب الأوكرانية. تسليح دبابات ليوبارد. تمتلك ليوبارد واحد مدفعاً من طراز رويال أوردنانس L7 يستخدم ذخائراً من عيار 105 ملم، يصل مداه الأقصى إلى 14600 متر، ويبلغ معدل إطلاقه 11 قذيفة في الدقيقة الواحدة. ويتميز هذا المدفع بسبطانة حلزونية تعطيه دقة عالية في تحقيق الإصابات. على وجه الخصوص، الأهداف التي تقع على مسافة أقل من 4500 متر، كما أنه مزود بنظام التحميل الآلي، الأمر الذي يقلل من طاقم الدبابة ويعطي أريحية في التعامل مع المدفع الرئيسي. أما الذخائر فتنقسم إلى نوعان: الأول المقذوفات التقليدية المتشظية، والنوع الآخر من فئة سابوت المجنحة والخارقة للدروع والتحصينات. وهذا النوع من القذائف يأتي برأس معدني من اليورانيوم المنضب بمقدوره اختراق 100 سنتيمتر من الفولاذ قبل أن ينفجر، ما يعني أنه حرفياً قادر على صهر أكثر دبابة تدريعاً وأكثرها تصفيحاً. أما السلاح الثانوي فهو رشاش مزدوج من طراز MG3 يستخدم ذخائراً من عيار 7.62، يصل مداه إلى 2300 متر، وبمعدل إطلاق يبلغ 2200 طلقة في كل دقيقة، وهو مخصص للاشتباك مع وحدات المشاة والعربات الغير مصفحة. المواصفات العامة: يبلغ طول ليوبارد 8.44 متر، وبعرض 3.37 متر، وبارتفاع 2.4 متر، وعلى الرغم من صغر أبعادها إلا أن وزنها يبلغ 40 طناً. وتأتي الدبابة الألمانية بمحرك من طراز MTU MP 838 ذي 10 أسطوانات، ومزود بعدة أنظمة لحقن الوقود تتيح للمحرك استخدام عدة أنواع من المحروقات كالديزل والبنزين والزيوت النفطية، وباستطاعة المحرك توليد قوة تبلغ 820 حصاناً، مما أتاح للدبابة الثقيلة التنقل ضمن نطاق عمليات يصل إلى 600 كيلومتر، وبسرعة قصوى تبلغ 65 كيلومتراً في الساعة. كما انتبه المهندسون إلى ضرورة تهيئة الدبابة للعمل في شتى البيئات والظروف المناخية والأراضي الوعرة والجبلية والزراعية والأراضي الطينية والطرق العامة وداخل المدن، فلجأوا إلى تصميم سلاسل السير بعرض يبلغ 36 سنتيمتراً، وكل سلسلة مقسمة إلى نصفين طوليين، مما أعطى نتائج مذهلة في قدرة الدبابة على السير بكافة التضاريس. تحتاج ليوبارد إلى طاقم مؤلف من 4 أفراد، هم قائد الدبابة والمسدد والمذخر والسائق. الدرع وأنظمة الحماية: تأتي ليوبارد بكافة نسخ الإصدار الأول بدرع تقليدي من الفولاذ الصلب، يتراوح ما بين 15 ملم في بعض الأجزاء و70 ملم في أجزاء أخرى، وعلى وجه التحديد الأجزاء العلوية والسفلية، وتبلغ سماكة الدرع عند البرج 35 سنتيمتراً.
بعض النسخ من الإصدارات اليوبارد A5 وA4 وC وA1 تأتي بدرع إضافي يفصله عن الدرع الأساسي طبقة من رمال البحر، كما تحمل على جوانبها مربعات صغيرة الحجم تحوي مادة TNT المتفجرة، والتي تقوم بتفجير الذخائر الخارقة للدروع ومنع وصولها إلى داخل قمرة الدبابة. المزايا والعيوب. لعل أهم مزايا الدبابة الألمانية هو صغر حجمها وتحديداً ارتفاعها، مما يعطيها أفضلية في التخفي والاحتماء خلف السواتر الطبيعية والصناعية والنزول إلى الخنادق المخصصة للعربات الصغيرة والمشاة. أما الميزة الأخرى فهو سعرها المنخفض الذي لا يتجاوز 83,000 دولار أمريكي. كذلك الحال بالنسبة لذخائرها التي توفرها العديد من المصانع الغربية حول العالم بأسعار زهيدة تتراوح بين 160 و 650 دولار أمريكي. كما يمكن لمستخدمي الدبابة إعادة استهلاك ظروف الحشوات الدافعة بملئها وتركيب كبسولة واستخدامها مرة أخرى لرمي القذائف. أما عيوبها فبلا شك أن دبابة أنتجت في ستينيات القرن الماضي تفتقر إلى التكنولوجيا الحديثة ووسائل الأمان الحديثة، وحتى أنها غير مهيئة هندسياً ليتم تعديلها بما توصل إليه العلم العسكري لاحقاً. وللإنصاف فإن دبابة بهذه المواصفات بالكاد تضاهي في قدراتها قدرات الدبابة السوفيتية T-62 ودخولها في معارك القرن ال21 ضد دبابات على سبيل المثال كدبابات T-82 و T-90 لا يعطيها أفضلية في النصر إلا في بعض الحالات الاستثنائية. لذا يمكن القول أن الجيل الأول من دبابة اليوبارد انتقل من كونها دبابة ميدان إلى دبابة دفاعية بسيطة يمكنها أن تؤدي مهامها في العمليات العسكرية المحدودة والحروب ضد الميليشيات والجماعات المتمردة، ومن الخطأ زجها في معارك جيش إلى جيش. تاريخ الخدمة والحرب الأوكرانية. تعهدت ألمانيا مطلع يونيو حزيران من العام الجاري بتقديم 50 دبابة من طراز اليوبارد 1 ومركبات مدرعة أخرى للقوات الأوكرانية، وتعهدت بتقديم 22,000 قذيفة من عيار 105 ملم لاستخدامها بواسطة مدفع الدبابة، إضافة لمعدات الصيانة والملحقات الخاصة. وعلى الرغم من أن الدبابة تعتبر في زماننا هذا دبابة قديمة وليس بمقدورها خلق فارق على الجبهة مع القوات الروسية، لكن بالإمكان استخدامها كدبابات دفاعية في المواقع الباردة وتوفير الدبابات القتالية ذات الكفاءة العالية للقتال على الجبهات الساخنة. بدأ إنتاج الدبابة اليوبارد في ألمانيا الغربية في العام 1965 واستخدمت لاحقاً كدبابة قتال في جميع الدول الأعضاء بحلف شمال الأطلسي، وشاركت في حروب البوسنة وصربيا عام 1995، وشاركت في صفوف قوات التحالف الدولي في احتلال أفغانستان عام 2001. كما استخدمتها تركيا في العام 1979 في قمع الجماعات الكردية المتمردة جنوب البلاد، وأنجزت عمليات عسكرية مبهرة لكونها تمكنت من ملاحقة تلك الجماعات في المناطق الجبلية بكل سلاسة. وأنت عزيزي المشاهد، ما رأيك بقدرات اليوبارد؟ وبرأيك هل تستطيع خلق فارق عسكري على الجبهة الأوكرانية؟